أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله. بسم الله الرحمن سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. الله قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر
كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص قال يا بني لا تقصص قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين بسم الله الرحمن الرحيم وأنت حل بهذا البلد لا ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد لا ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد صدق الله العظيم. ما شاء الله، أحسن الله.